جيت. عليكم السلام ورحمة الله. الله لا يسلم فيك ولا مغز إبرة. اقعد لهون، تعال تعال، انا بدي تسلم علي يا هامل. اقعد هوني، اقعد اشوف. مدخن؟ لا مدخني مقصوف العمر. توب توب توب، انت لما تقول والله ما دخن. صعبة، مش انا تكذبش، بقول والله مش انا. نزل ايدك، والله نزل ايدك، نزل ايدك، والله مش انا يا زلمه. انا مش انا كنت ادخن، انا اعمى بشوف. ايه فيش شيء، بدل العينين اربعه الي، انا دخنت بدل التنتين اربعه. بتدخن قاعد في الشارع؟ والله ما دخنت، والله ما دخنت. تحرش؟ والله ما دخنت، والله تحرش والله. والله مش انا يا زلمه، مش انا ما دخنتش. نزل ايدك، هاي نزل ايدك، نزل ايدك تحت. نزلها ليش؟ شو هو اللي بضرب؟ يا تربات امك، شو هو اللي ايش بضرب؟ عبدي ام خليتي، اطلع برا. هذا الدار ديش دلويها، امشي برا. هذا الدار اوعى عمرك تحت بها، اوعى عمرك. اطلع جي يا هامل، يا تربات امك، والله لا خلي امك تتشلوح عليك، تشلوح. الله يصبح امك يا معنى، ما تعلمت انا بفرجيك. يوين عليك امي، يفرجيك يا كرنيبة، يا خنزير دشي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. حسبي الله عليك وعلى ابني. اطلعي انت الثاني. اذا عمري شفته في هالدار، على دار اهلك، يوم واحد يوم واحد تقولي سالفه هذا الدار. النبي يا محمد من البلد إلى يمين، من جن الله ما رجع عالدار، هو جوعان هو شبعان. تنفكري إنه يرجع عالدار إن شاء الله؟ من جن الله طول. الله ياخدك ويريحني منك. من يوم ما عرفت تجوزتك وأنا شايف الهم والغم. دشرت لمين ابن الحلال؟ خلي لك لام الشوارع، الهامن الداشر. يعني هم كذاب الشوارع بربوه. ربوه بربوه، خليه يذوق المر والويل. خليه يعرف انه كانت له دار تقوي، خليه يضل مرمى في الشوارع عند الحاويات. هنا كله هذا اللي بصير فينا من تربيتك الفاشله يا فاشله. يا ابن الحلال طول بالك، عمق العصا ما ربت ولد. ابن الحلال طول بالك. ابني الله يهدي. انا حدة شكاوي صارت جايتنا عنك انك بتدخن، صحيح هالكلام يا بابا؟ يا ابني والله يا ابني الدخان انه مضر للصحة، بسبب امراض، بسبب عجز، بسبب هرم في البشر. يا ابني حافظ على قرشك وقعد في دارك وانساك من هالشلة اللي بتكون طول نهارتها رايحة جاية بس حاملة بكيت الدخان، وشوفيني يا خالتي وشوفيني يا بنت وهي بتدخن. سيبك يا ابني بريضاي عليك يا ابني. ها ابوس راسك يا ابني. ها جائزة انك تسمع كلمة ابوك وما تشلوح قلبي عليك. بريضاي عليك يا ابني، الله يرضى عليك. انا ماليش في الدنيا الا اتركها، والله ما بدك اياه. والله لو في فايدة، لو في فايدة لا انا انصحك وانا اشتري لك بكيت الدخان، بس انساك ورد على ابوك. لمزيد من الفيديوهات زوروا موقعنا على الفيسبوك ليزر كليب للإنتاج الفني.